مرحبا، مسوين تقرير دولي اكثر الشعوب اللي تعاني الحالات السلبية، هو طلع الشعب العراقي من بين احصائية عالمية. طبعا يعني الاحصائية هاي على مستوى الدول العربية وعلى مستوى العالم، طلع العراق اكثر بلد هو يعاني من الحالات السلبية، وهاي الظاهرة او المرض يعني انا جاي اشوفه بمجتمعنا منتشر انتشارية كلش قوية، فما اعرف شنو الاسباب، ما اعرف. يعني واحد لابد يخليه متفائل وخليه يصير ايجابي.